يا نهاركم زين فلو ياسمين، شنيا حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا الناس كل بألف خير وصحة جيدة. رجعت معكم اليوم بفيديو جديد، واليوم باش نعمل معكم بث تجريبي للمشوي متاع العيد. دونك كان عندي هكا النهار هذا باش نعمل باربيكيو، قلت علاش لا يلا نشارك معكم كيفاش نشرح اللحم وكيفاش نفوحه وكيفاش نشويه ونحضروا طيولة مزيانة نجموا نحضروها نهار العيد. دونك كما قاعدين تشوفوا خديت لهنا تريفات هابرة باش نشرحهم بالطريقة هذه. جوست هكا نحلوا اللحمة على اثنين من غير ما نوصلوا للآخر، ونبقاو نحلوا فيها بالطريقة هذه كما قاعدين تشوفوا في التصويرة. نبقاو نحلوها باش أول حاجة تجيب لنا بطريقة أسرع، وثاني حاجة يدخل فيها اللفاح بالباهي وتجينا الحيمة كلها مفوحة. لهنا عندي شوية هابرة حبيت نعملها معاكم، وباش يكون عندنا زاد اليوم في سامحوني في المشوي متاعنا باش يكون فما زاد افخاذ متاع الدجاج، وباش يكون عندنا شويه كفته بقدره الاله. هاكا فرد مره حاجه وحويجه نشوفوا فرد مره طويله متاع العيد كيفاش نجم تكون، وان بليس نشوفوا كيفاش طريقه تفويح الدجاج واللحم تختلف، يعني من بطبيعه من نوع متاع لحوم لنوع متاع لحوم. شرحت الحيمات اللي عندي بالطريقه هذه كما قاعدين تشوفوا فيها، وتوا ان شاء الله باش نمشي نفوحها. بالنسبه للفاح سيرتو اللحم العلوش ما يستحقش برشا فاح، جست شويه ملح وفلفل اكحل. راهو سيرتو كي يبدا اللحم نحنا متاع العيد يبدا جديد فرشك، ما يستحقش شويه لحم وفلفل اكحل. اذا كان تحبوا كيفي هكا شويه حروره زيدوا شويه فلفل مهروش ولا فلفل احمر، يزيدكم اكل حروريه هكا وتوزويزه البنينه. نفوح اللحم ونخليه على جنب، وباش نمشي لهنا نفوح الدجاج. دونك كيف شويه ملح شويه فلفل اكحل. بالنسبه للدجاج اني نحب نحط له ثوم بودر يبنوا على الاخر يزيدوا نكهه ياسر بنينه، وشويه بالطبيعه اكليل وزعتر. زاده الكليل والزعتر حاجه عالميه في الدجاج، يعطي بنا غير عاديه بنينه على الاخر، يفوح برشا. واذا كان عندكم فخوذه كيف ما هكا بالطبيعه او يعني هذه مش لنهار العيد بالطبيعه من بعد هكا شرحوهم بالقدا يحلوهم باش يدخل فيهم لفاح، وان بليس باش يطيبوا لكم اسرع. بالنسبه للكفته باش نحط لهم لهنا الملح والفلفل الاكحل، وكذلك شويه ثوم وشويه معدنوس وشويه هريسه شايحة ولا هريسة عربي كما تحبوا، وباش نخلطهم بالباهي. لهنا المقطع تحذف لي للأسف، نخلطهم بالباهي وباش نشكلهم بالطريقة هذه كما قاعدين تشوفوا. هذه هي الكفتة متاعي، هذا هو فوالا صحين اللي عملته. كيفاش شكلتها، نجموا تشكلوها مدورة كما تنجموا تشكلوها صوابع، كما تنجموا تشكلوها اوفال كما عملتها اين. وباش نحط الحيمات متاعي وطريف الكفتة لهنا كلهم على الباربيكيو يتشوي. وباش نمشي نحضر الطاولة. شنو حضرت للطاولة؟ حضرت شوية بصل ومعدنوس، كعيبة سيترون هكا قسمتها وحطيتها على الطاولة، والهريسة العربي. هذيك هي نحن في طاولة المشوي شنو نعملوا، نحبوا نشويه باللحم الحاسيل. وهذا هو اللي حبيت نشاركه معاكم وقت اللي نبداو هكا نهار العيد. ما شاء الله يعني الطاولة كلها تبدأ معبية باللحم، جست يعني نحطو معاها باش نعديو بيها شوية هريسة عربي. هذا نحنا شنو ناكلو معناه نهار العيد في طاولة الفطور. وبالطبيعة بكل لمسة توش المزيانة هكا تراديسيونيل حاولت أني نحضر طاولة مزيانة، طاولة تعطي هكا أكل لمسة التونسية المزيانة والطابع التونسي المزيان. وبهكا نكون حضرت معكم طاولة مشوي سريعة فيسع ما خذتش مني برشا وقت، وبطريقة معناها البسيطة كيفاش نفوحوا اللحم. وتو باش نمشي معاكم ونوريكم تحلية ياسر زيادة بنين. بالنسبة للتحلية باش نعمل معاكم ان شاء الله تشيز كيك اللوتس في كيسين، وبالطبيعة الكمية تبقى حسب الاختيار. أهم حاجة أنه على كل 200 مليلتر كريم ليكيد يكون عنا 250 جرام سامحوني من جبنة المسكربون، وإلا 200 جرام من الجبن الأبيض. بالنسبة للكمية اللي عندي كانت 600 مليلتر كريم ليكيد، حطيت عليهم 400 جرام جبن أبيض و250 جرام
جبنة الماسكربون، وباش نحط عليها لهنايا كما تشوفوا 3 مغارف سكر محور، وباش نخلطها بالباهي. ما كثروش السكر المحور خاطر باش نستعملوا لهنايا الجبنة او زبدة اللوتس، سامحوني، زبدة اللوتس او الكريمة الطلي اللي هي اللوتس. وباش نخلطهم هكا شوية، اول حاجة ندخل كل المكونات في بعضهم اللي هي كريمة الخفق او الكريم ليكيد مع الجبن الابيض اللي حطيناه. وباش نجي لهنايا ونحط مغرفتين متاع زبدة اللوتس ولا زبدة بسكويت اللوتس، وباش نرجع نركضهم بالباهي حتى وين نتحصل على قوام يكون متماسك ويكون طري، ما يكونش فيه حتى تكتلات. كما قاعدين تشوفوا هذه هي الكريم تاعنا، وهذا هو القوام اللي تحصلت عليه. اذا كان حسيتوا اللي الكريم تاعكم مثلا مازالت ليكيد شويه ولا حاجه، تنجموا تضيفوا الماسكربون ولا الجبن الابيض، كيما تنجموا تزيدوها شويه مغرفه ولا مغرفتين كريم شانتيه. دونك هذه هي الكريم تاعي، هذه هي القوام اللي تحصلت عليها. نفرغوها ونخليوها على جنب ونمشيو نعملوا المرحلة اللي من بعد. جبتهم مغرفتين تاع زبدة نحطهم في وسط كسرونة ونحطهم على الغاز هكا يسخنوا حتى وين يذوبوا لي تماما. وباش نحضر الكيسين اللي باش نعمل فيهم، اني باش اخترت اني نعمل في الكيسات هذوما. وخذيت بسكويت اللوتس رحيته حتى وين تحصلت عليه بودر بالشكل ذايا. وباش نجيب توا كل مغرفتين متاع الزبده هذوكم، باش نبدا نضيف الزبده بشويه بشويه حتى وين ونخلط بالطبيعه حتى فين نتحصل على طريف هكا البسكويت هذيك تولي مبلوله بالزبده وتبدا هكا كيما المرمله. يعني وقت اللي تلمها مثلا نقولوا نحنا بيد يديك تتلملك، وفي نفس الوقت ندوبه تمسها تولي تتفتفت. حتى هاو باش نخلي لكم التصاور تشوفوا كيفاش يعني خلطتها وتحصلت على البسكويت متاعي مرمل بالزبدة. فوالا هذا هو القوام متاعه كما قاعدين تشوفوا فيه، يكون مرمل بالطريقة هذه، يعني كي تنزل عليه يتلم وميمتون يتفتفت بسهولة. باش نجيب توا الكيسات متاعي نحضرهم بحذايا، وباش ناخذوا توا كل الكريمه والبسكويت اللي حضرناهم بحذانا، وباش نبداو نشكلوا الطبقات. بالنسبه للطبقات فما شكون يحب يضغط عليهم يعني حتى وين تولي الطبقه متاع البسكويت والزبده متماسكه. اني لهنا نحبها تبقى لي فقط هكا مرمله، يعني يبقى لكم الاختيار، هذه مساله اذواق. والتشيز كيك متاع الكيسين من الاحسن انه يكون يعني الطبقه متاع البسكويت تكون هكا مفتفته باش تبدا لنا سهله في الماكله. دونك حطيت طبقه من الكريمه بعد ما حطيت البسكويت بالطريقه هذه. باش نضيف مغيرفه وشويه لكل كيس او كعينك ميزانك باش تبدا لك هكا الطبقات متناسقه ومزيانه. طبقه البسكويت ديما تكون رايفه، وطبقه الكريمه تكون هي الخشينه باش تجينا هكا التشيز كيك متاعنا بنينو.
فوالا هذايا هو اني نحب اني نضربهم هكا شويه باش تبقى الكريمه تتسمح. ما تاخذوش بالكم هكا من اليدين اللي تطلع ساعه قدام الكاميرا يقولوا لكم باهيه عجبتنا بنينه باليديهم يحطوا لكم حاسيلو. ما تركزوش معاهم برشا، ركزوا معايا. الحاسيلو لهنا كما تشوفوا زدت الطبقه ثانيه متاع البسكويت، وباش نكمل اخر طبقه بالطبيعه اللي هي الطبقه متاع الكريم. واللمسة الأخيرة هي اللي باش تكون تزيين الكيسين متاعنا بكعيبة متاع اللوتس. إني كعبة اللوتس كانت طويلة برشا، هذاك علاش قسمتها على 2 باش ما تجينيش طويلة برشا في الكيس. وهكا نكون عملت الكريم تاعي كما قاعدين تشوفوا فيها. بعد ما تماسكت شدت روحها سويتين من زمان في الفريجيدير. وهذا هما الكويسات متاعي، تحلية سهلة وسريعة تنجموا تحضروها ما فيها حتى شيء وتخليوها لنهارة العيد في السهرية هكا متاع العيد. حاجة بنينة على الاخر وسهلة وبسيطة. وبالنسبة لللوتس راهو ولا موجود في مارك فانواز في تونس، امشيو شريوها راهي حاجة بنينة على الاخر. وبهكا وصلنا لاخر الفيديو متاعنا. ان شاء الله تحضيراتي متاع مشوى العيد اليوم عجبتكم والتحليه اللي عملتها معاكم عجبتكم. تم قريب نقول لكم كان دمتم في امان الله. نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديوهات اخرين ووصفات اخرين، وبسلامه.